الناس ما تزيد من رزقك ومقدارك، الشرها اللي على خاطرك راجعها. تاثق من الشخص وتسولف له أسرارك، وليصبح الصبح بين الناس وزعها. ودك اللي قال علمنا وش أخبارك، تقول من شق بشت الناس يرقعها. والغلطة اللي بلي قصد من جارك اضرب بها الجال كأنك من سمعها. اللي جداره على مبناك وقدارك، اخفض لها النفس واعلن له تواضعها. ولا كل رجال تفرح به لأزارك، يمكن يراقبك وعيوبك يجمعها. ان قال لك وقت عنا وين مسيارك، قل جيت الأصحاب وذتني مصدعها. وان شفت بعض الأوادم لعنبو دارك، قامت تسلم عليك بروس صابعها. حطه على جنب مرادك ومصدارك، ما كل غلطة تحملها تبلعها. ليه متى وانت متهاون طفت نارك، ما هو ليه مرت الفرصة تضيعها.